الجغرافيين العرب بناء على السنة التي اتبعها البلخي في خارطته الأولى التي رسمت في القرن التاسع الميلادي، أراد أن يجعل الكعبة في صدر العالم، فلذلك كان لابد من أن تكون في بداية الخارطة من فوق. الخارطة البلخية هذه أصبحت هي السنة التي يسير عليها بقية الجغرافيين المسلمين، ومن هنا نرى العالم من وجهة نظر المسلمين في تلك اللحظة، لحظة الانتصار في العصر الذهبي. هذا ليس شيئا نادرا، كل دولة أو إمبراطورية رسمت خارطة ووضعت نفسها في قلب العالم، لأن العالم هو إعادة تصور للواقع بناء على مركزيتك أنت. الصين لديها خارطة مشهورة تقع فيها الصين في قلب العالم. قبل ذلك أقدم خارطة نعرفها في التاريخ هي الخارطة البابلية التي قيل أنها عثر عليها وأنها كانت قد رسمت في القرن السادس قبل الميلاد، وهذه الخارطة أيضا تضع بابل في قلب العالم. وبالتالي هذه هي الحضارات الإنسانية، كلما تقلبت وتغيرت كلما استدعت ذلك المخزون الجمعي لكي يجعل من تلك اللحظة لحظة العصر الذهبي، العصر الذهبي الإسلامي، العصر الذهبي الصيني، العصر الذهبي الأوروبي إلى آخره، وضعته في قلب تصورها للعالم